أسعد الله صباحكم. اليوم هو يوم الجمعة الثاني من شهر جون 2017. نحن الآن في المقر الرئيسي لشركة بيور أكوا في مدينة سانتا أنا ولاية كاليفورنيا الأمريكية. كما نرى هنا هذه عبارة عن محطة تحلية مياه بحر التناضح العكسي من النوعية التي توضع داخل حاويات الشحن. هذه المحطة تنتج 100,000 جالون أمريكي في اليوم، ومصدر مياه هي بئر ما يسمى بالبيتش ويل، بئر بحري بجانب شواطئ فنزويلا. سعة هذه المحطة كما ذكرنا 100,000 جالون أمريكي في اليوم. هذه هي مضخات أولية، هي مضخة التغذية ومضخة غسيل الفلاتر. سنشرح هذا النظام من الجهتين من الكونتينر. هذه الحاوية تشمل أبواب من الجهة الخلفية والجهة الأمامية. كما نرى هذه الحاوية معزولة بالكامل، والأرضيات من النوعية المطلية أو من نوعية الحديد اللامع. تشمل هذه الحاوية تكييف الهواء، وتشمل كذلك العزل، وتشمل الإضاءة، وتشمل جميع أنواع العزل حتى لا يتم تسريب الحرارة من الخارج والمياه. تشمل هذه المحطة الفلاتر الأولية، وكذلك تشمل تغذية الكلورين، حقن المواد الكيماوية بالكلورين، وكذلك تشمل حقن الأنتي سكيلنت أو يسمى مانع التكلس، وتشمل إزالة الكلورين الزائد، ومن ثم يتم دخول المياه إلى محطة التناضح العكسي لمعالجة مياه البحر. كما ذكرنا هذه المحطة ستنتج 100,000 جالون أمريكي في اليوم، وتكون المياه صالحة للشرب. تكملة لهذا المشروع، هذه المحطة كما ذكرنا سعتها 100,000 جالون أمريكي في اليوم. كما نرى هذه هي محطة التناضح العكسي لمعالجة مياه البحر. لقد قمنا باستخدام المكونات أو جميع الكومبوننتس التي استخدمناها من النوعية العالية الجودة. الستانلس ستيل هو من نوعية دوبلكس ستانلس ستيل والتي تقاوم مياه البحر، وكذلك جميع أجهزة القياس مثل عدادات الضغط وأجهزة قياس الضغط تم استخدامها من نوعية عالية الجودة، وهي أيضا من نوعيات الدوبلكس ستانلس ستيل. كذلك شملت المحطة جهاز التكييف والعزل والإضاءة والأرضيات الخاصة لمقاومة مياه البحر، وكذلك الفلاتر الخالية من أي ميتاليك ماتيريالز أو مياه أي مواد معدنية. كما ذكرنا هذه المحطة ستغادر اليوم إلى فنزويلا، وكانت هذه المحطة عبارة عن أول محطة من سلسلة 13 محطة ستغادر هذا الربع أو خلال الشهرين القادمين إلى فنزويلا. شكرا.